السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه تاع اليوم اولا الوصفات تاع اليوم غادي نصاوبوهم بعجين واحد. نخرجوا ثلاثه اشكالات ديال الحرشه بهذا الشكل. عندنا حرشه بالزيتون اللي غتخرج لينا كميه اكثر من هذه، وعندنا الحرشه هنايا مصاوبه بالفواكه المعسله وهنايا مدهونه بالكونفيتور، والحرشه الثالثه مصاوبه بالشوكولات فيرميسيل واللي حتى هي كتعطي زعما بزاف. هادشي كامل صاوبناه ب 700 غرام. ما نطولش عليكم، ندوزو المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه اللي نبداو بها هي لا باز اللي نصاوبوا بها هاد ثلاثه الاشكال. نحتاجوا الخماره هكا تاع 15 غرام، غادي نحتاجوا 30 غرام تاع سنيده، غادي نحتاجوا 70 غرام تاع الزيت و90 غرام تاع الزبده اللي كتكون زعما هكا خرجناها على قبل باش تذوب لينا شويه بحال هكا تعود رطبه. شويه ديال الملحه، وهنا عندنا 700 غرام تاع هذيك السميده تاع الحرشه بحال هذا الشكل كتكون. هادو العناصر الاساسيه للوصفه. اول حاجه كنبداو بها هي السميده. كنديروها في الروبو ديالنا، كنخوها كامله بحال هذا الشكل، ومن بعد غادي نزيدو عليها الخماره ديالتنا. يعني غادي نزيدو الحوايج اللي ناشفين هما الاولين، غادي نزيدو الخماره، ومن بعد غادي نزيدو هذيك المعلقه تاع سنيده اللي درنا، وكذلك غادي نزيدو شويه تاع الملحه. يعني الملحه ما نكثروش بزاف حيت واحد لا بريباراسيون تاع لي زوليف صالي نديرو غير شويه صافي. كنسدو على كل شيء، كنجو للروبو كنديرو واحد 10 ثواني، 9 حتى ل 10 ثواني بحال هكاك، ومن بعد الفيتاس كنديرو النمره 5 وكنديرو ديماغي. هنا الخليط ديالنا تطحن. دابا غادي نزيدو داك الفوي ونثبتوه مزيان في القاع ديال الروبو. بهذه الطريقه كنيفيتيو باش يتهرس. كنزيدو الزيت من الفوق بحال هذا الشكل. هي ممكن في الزيت نزيدو نفس الكميه زيت، هي نفسها الزبده، مثلا نديرو كميه كامله زيت عوض ما نديرو الزبده. كنزيدو دابا الزبده، غير هي الزبده كتبنن كوميم هاد لا غوسيت. ديك الزبده غادي نزيدو الكميه ديالتنا كامله دقه واحده بحال هذا الشكل. غادي نسدو على كل شيء وغادي نرجعو عاوتاني للروبو، وغادي نديرو واحد 30 ثانيه على الفيتاس نمره 4. وكيف كتعرفوا ملي كنديروا الفوي ما كنفوتوش الفيتاس نمره 4، سينو غادي تهرس اولا كطرالي شي حاجه. هي ان فوا تسمعوا شي بغوي شي صداع ما زوينش في الروبو حبسوا. الوغ هنا شفتوا الخليط ديالنا عادينا بحال هذا الشكل، كيعود مرمل وزعما كتدخل فيه مزيان هذيك الزبده وهذيك الزيت. كنحطوه في واحد الصالادي بحال هكا وكنخلوه واحد مده نص ساعه او حتى ساعه باش كيقبط راسو مزيان، دوك المقادير زعما كيدخلوا في بعضياتهم. ملي كيستراح هذا الخليط اللي عندي كنقسموه على 3. هنا عندي 300 غرام في كل بول، هذا فيه 300 وهذا فيه 300 وهذا الثالث حتى هو فيه 300 غرام. يعني دوك المقادير اللي درت من الاول حتى لدابا عطاوني 300 غرام. هنا ندوزو للشكل الاول. غادي ناخذوا هذا اول شكل، غادي ناخذوا عندنا واحد المعلقه تاع الكونفيتور، عندنا 2 معالق تاع الفارميسيل، وعندنا واحد البيضه تكون صغيره في الحجم، عندنا هنا 200 مليلتر ديال الماء اولا 200 غرام، عندنا واحد فاني، عندنا معلقه صغيره تاع الكاكاو المور، وغادي نحتاجوا لواحد الملعقه ديال الياغورت ناتور تقريبا واحد 30 غرام. هادو هما العناصر تاع الشكل الاول. غادي نجو للبول تاع الروبو، غادي نهبطوا هذاك السميده ديالتنا اللي فيها ديجا الزبده والزيت، نحطوها في الروبو، وغادي نبداو نزيدو عليها بالحاجه. اول حاجه غادي نزيدوها هي داك الكاوكاو المور. الا درتو داك الكاكاو اللي زعما فيه ديجا السكر ما تزيدوش فيها سنيده. غنديروا واحد فاني، ساشي واحد تاع الفاني، وواحد المعلقه تاع الياغورت كيف ما قلت لكم، معلقه كبيره تقريبا واحد 30 غرام هكاك تاع الياغورت الطبيعي المسوس ماشي حلو، ومعلقه هنا عندنا تاع لا كونفيتور. هاد الكونفيتور كيعطي واحد البنه فريمون زوينه. وكنزيدوها الفارميسيل، ومن بعد كنزيدو هذيك البيضه. من الاحسن يكون الحجم ديالها صغير. هي ما تخافوش هاد الوصفات كاملين اللي ندير زعما ما عندكم ما تخافوا. وغادي نزيدو شويه تاع سنيده، هذه قلت لكم نزيدوها الا كنا غادي نديرو داك الشكلاط المور، الا كنا نديرو الحلو بلا ما نحتاجو نزيدوها. ودابا غادي نزيدو الحليب بحال هكا. غادي نسدو على كل شيء، نجو للروبو نديرو 30 ثانيه على الفيتاس نمره 3. الخليط ديالنا كيخرج بحال هكا. كنديرو في دي مول هكا انديفيدوال تاع السيليكون،
وواخا كيبان لكم جاري هنا، راه زعما عادي جدا. غادي تشوفوا كيف ما شفتوا الريزولتا ديجا في الاول، راه كيخرج فريمون. هاد الوصفه كتخرج زعما زوينه، صافو كل واحد يجربها. ممكن اضافه الشوكولات في القلب ديالها، مثلا بغيتو ديروا النوتيلا وسط هاد ليمول، راه ممكن ديروهم. دابا نحط هادشي على جنب وندوز للوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه كناخذوا هذيك 300 غرام تاع السميده اللي عزلنا، واحد شويه ديال عجينه الخبز، واحد فاني، وهنا عندي هذوك الفواكه المعسله تقريبا واحد 40 غرام، و150 غرام تاع الحليب، وملعقه كبيره من الياغورت ناتور اللي غير محلى. كنحطوا السميده ديالتنا في الروبو، ودائما مخدمين هنايا الفوي، يعني الفوي هذا ما كنحيدوش. من بعد كنزيدوا واحد المعلقه تاع الياغورت طبيعي بلا سكر، تقريبا 30 غرام، معلقه كبيره ليكيفالون ديال 30 غرام. وهنا عندنا فواكه معسله، يعني كتبقى من ديك 40 حتى 60 غرام. وغادي نزيدوا عليها واحد الساشي تاع الفاني، هذا الكو ديالها كيجي فريمون زوين. وكنزيدوا فريمون واحد شويه كيف ما شفتوا ديال الخميره تاع الخبز، فريمون واحد شويه شويه. وهنا عندنا 150 غرام تاع الحليب، كنديروه 30 ثانيه على الفيتاس 3 ديماري. الخليط ديالنا كيخرج لينا كيعود بحال هذا الشكل. كنجيبوا لي مول وكنعاودوا نحطوهم فيه. هي ما نعمروش عاوتاني لي مول بزاف، باش حيتاش دايرين الخميرات بجوج، الخميره العاديه والخميره تاع الحلوى. ديكو ردوا البال ما تعمروش بزاف باش ما يديبورديوش لكم في الفور وصافي. دابا ندوزو للوصفه التاليه. بالنسبه لهاد الوصفه غادي نحتاجو دائما هذيك 300 غرام تاع السميده، عندنا هنا الزيتون مقطع، غنحتاج واحد 40 حتى 60 غرام تاع الفرماج الغابي، فرماجه، بزار، وشويه تاع الملحه، وبطبيعه الحال شويه تاع الثوم غبره. ممكن تزيدوا حتى الطون اولا الاعشاب اللي كنتو كتبغوهم. كناخذوا هذاك السمول ديالنا كنحطوها في الروبو، كنزيدوا عليها هذيك الفرماجه. فرماجه يعني ممكن ديروا حتى الفرماج كيري، ما راه سي بوسيبل. كنزيدوا عليها داك الزيتون كحل اللي قطعناه بحال هذا الشكل. ومن بعد كنزيدوا عليهم الفرماج غابي وشويه تاع الملح. هنا راه مشى لي واحد المقطع، هذاك الشيء علاش هنا زدت الفرماج غابي وزدت البزار الملحه وداك الحوايج كلهم اللي وريتهم لكم راه زدتهم هنايا. من بعد كنزيد شويه ديال الخميره تاع الخبز، وهنايا عندي واحد 100 غرام تاع الماء. كنجي للروبو حتى هو راه 30 ثانيه على الفيتاس نمره 4، وكنديروا ديماري. وهنا كاين الفوي كيف ما شفتوا كيخرج لنا هذا الشيء بحال هذا الشكل. كنهبطوا الجناب كاملين بحال هكا، بحال قلنا كنخلطوهم بالسباتيل باش كيتجانسوا جميع العناصر. وكنخو هذا الخليط في واحد لو بول بحال هكا، وكنخلوه يستراح مده واحد 5 دقائق بحال هكاك اللي نكملوا به الخدمه ديالتنا. بالنسبه للخليط اللي صاوبنا صافي هو ارتاح. وبالنسبه للشيء الاخر غادي ندخلوه الفران كيف ما شفتوا. هادشي خارج ليا هادشي اللي كتشوفوا، هذوك جوج اشكال الاخرين غادي ندخلهم للفران وتقريبا 180 درجه مده 20 دقيقه. بالنسبه للشكل المالح تاع الحرشه، هذا كنديروا واحد لابول هكا في المقله اللي كتكون سخونه سخناها. كناخذوا هذيك لابول كنمرمدوها هكا في السميده بحال هكا. الا كانوا عندكم ليمول تاع الحرشه ديروهم، ما كانوش عندكم كتخدموا بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. كناخذوهم كنحاولوا نقادوا الجناب باش ما تحلش لينا في الطياب، وكنبداو نهبطوا عليها بشويه بشويه، وكنشكلوا واحد الشكل اللي كيكون دائري. وكنبقاو غاديين معاه يعني بوتي تا بوتي باش تجينا مقاده، ما تجي زعما ما تجينا شكل طالع وشكل هابط. وغادي نحطوها في المقله. بالنسبه للطياب خاص المقله تكون سخونه، ولكن ان فوا بداو الطياب نقصوا عليها شويه حيتاش خاصهم فريمون يطيبوا على خاطرهم، من زعما ما خاصهمش يطيبوا على عافيه مجهده، سينو غادي يجيكم لتحت طايب والوسط غادي يبقى لكم خضر. وبهذه الطريقه غادا مكمله حتى نكمل هذا الخليط اللي عندي كامل. ملي كيتبدا يقبض في الحرشه الطياب كنقلبوها فريمون غير بشويه بشويه، و ميم طون كنبقاو ندورو فيها. يعني اون فوا الوجه ديالها يبدا يعود ذهبي نبقاو نقلبو فيها حتى تاخذ اللون اللي بغينا، و ميم طون طيب لينا. غير هي كنأكد العافيه ما ديروش مجهده بزاف، ديروها موين هكا من الداخل وسي تجيكم طيبه، ما تجيكمش بحال كتاكلوا العجينه.
هنا الحرشات ديالي اون فوا كيذهبوا كنخرجوهم، ما كنخليهمش بزاف في الفران سينو غادي يقساحوا. اون فوا كتفوت واحد 20 دقيقه ويبداو يتحمروا صافي حيدوهم سينو يجيكم قاصحين. بالنسبه لهذا الشكل كندهنوه بالكونفيتور اولا نقدروا نزيدوا عليه حتى السيرو. وفي الاخير عندنا هاد 3 اشكال اللي كتشوفوا هنايا كيجيو رطبين، يعني ها انتم كتشوفوا كنقيس بحال البونج فوالا كيتحلوا هشاشيتو. وهذا اون بليس راه ما درت لا شكلاط لا والو لداخل. وهذه الشكل الثاني اللي وريته لكم، والشكل الثالث اللي كتشوفوه ديال الحرشه بالزيتون. كان هذا الفيديو تاع اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا منه. نخليكم على خير وعلى بروشين فيديو ان شاء الله. بسلامه عليكم.